السلام عليكم. غنبداو الكور ديال الترموديناميك 1 ديال الناس بروميير اني. اول حاجه غادي نشوفوا الشابيتر الاولى هي باز دو لا ترموديناميك، يعني لي نوسيون دو باز. اولا ترموديناميك الا جينا نقسموها على جوج، تيرمو غتجينا تيرمو وديناميك. تيرمو تيرمو اللي هي تمبيراتور، هي الحراره. ديناميك اللي هي موفمون، يعني بمعنى بلي هاد الترموديناميك هو واحد لا سيونس كي ترادوي لي رابور اونتر لي فينومين تيرميك اي ديناميك. يعني لا ترموديناميك، يعني هاد الترموديناميك اي لا سيونس qui traduit les rapports entre les phénomènes thermiques يعني حاجة حرارية et les phénomènes dynamiques. يعني في الترموديناميك غنشوفوا العلاقة بين لي فينومين تيرميك ولي فينومين ديناميك. شي حاجة اللي هي تيرميك مرتبطة بلا شالور، بلا كونتيتي دو شالور، وشي حاجة اللي هي مرتبطة بلو موفمون هي ترافاي ميكانيك. ترافاي ميكانيك يعني لا الشالور كنرمزوا لها بكيو، ولو ترافاي كنتو كترمزوا ليه بدوبل في. لو ترافاي يعني هادي لا شالور كونتيتي يعني انرجي يعني بالجول، ولو ترافاي حتى هو بالجول. يعني الترموديناميك غنشوفوا لي رابور اونتر لي فينومين تيرميك و ديناميك، يعني غادي ندرسوا تو سكي تيرميك اي تو سكي ديناميك. هادي هي الترموديناميك. وبزاف الترموديناميك كتسمعوا كلمه ترانسفورماسيون. ترانسفورماسيون ترانسفورماسيون ترموديناميك. شنو هو ترانسفورماسيون؟ اللي هو شونجمون ديتا. شونجمون ديتا فيزيك بيان سور، شونجمون ديتا فيزيك. ترانسفورماسيون ترموديناميك سي لو شونجمون ديتا فيزيك، يعني كتغير الحاله الفيزيائيه. ولكن دابا في التجربه حنا تيبيكمون اون ا سولمون besoin de quelques paramètres pour décrire un système. يعني دابا تجريبيا باش اننا ندرسوا هذا لو سيستيم تيرموديناميك، باش ندرسوه اون اكيليبر خصنا بزاف ديال لي بارامتر. يعني pour décrire le système thermodynamique en équilibre, on a besoin de plusieurs paramètres. هاد لي بارامتر كيتسموا لي فاريابل ديتا. بمعنى نتكلموا على فاريابل ديتا اللي هما كنعرفوهم غير في ليكيليبر. يعني pour décrire un système، واحد système thermodynamique، un système thermodynamique à l'équilibre bien sûr, un système thermodynamique en équilibre thermodynamique, on a besoin de plusieurs paramètres. هاد لي بارامتر هادو كيتسماو، هاد لي بارامتر كيتسماو، سي بارامتر سون ابولي variables d'état. Par exemple, pression, volume, température, quantité de matière, etc. بزاف. دابا هاد السيستم تيرموديناميك، تكلمنا على سيستم تيرموديناميك، ولكن اش كيعني سيستم؟ سيستم تيرموديناميك هادشي الاول دابا غير دي ديفينيسيون، غير لي نوسيون دو باز نعرفوا شنو كيعني هذا هو الفوكابولير ديال الترموديناميك. لي فوكابولير اللي كنستعملوا في التيرمو هما هادو. اشنو هو سيستم؟ ايت اون بارتي ولا واحد البورسيون، يعني واحد اون بارتي اللي هو ايت اون بارتي ولا بورسيون، البارتي ولا بورسيون دو l'univers qui va subir la transformation thermodynamique. يعني ديك لا بارتي اللي تيكون فيها ترانسفورماسيون تhermodynamique هي لو سيستيم.
وكاين بزاف ديال لي سيستيم تيرموديناميك اللي عندنا. باغ اكزومبل كاين عندنا غادي نشوفوا لي سيستيم. كاين سيستيم اوفير، كاين سيستيم اوفير. هاد السيستيم اوفير الخصائص ديالو يعني il change la chaleur et la quantité de matière avec le milieu extérieur. يعني كيشونجي كلشي، كيشونجي la chaleur et la quantité de matière ولا la matière. يعني هذا كيشونجي la matière والاخرى ولا chaleur ou l'énergie. La matière ou la chaleur avec le milieu extérieur, الوسط الخارجي. كاين système fermé. Système fermé échange seulement la chaleur avec le milieu extérieur, qui échange l'énergie avec le milieu extérieur. يعني كيشونج غير l'énergie avec le milieu extérieur. ما كيشونجيش la matière كتبقى هي المادة. Système isolé, système isolé, pas d'échange avec le milieu extérieur, mais qui est changé ni d'énergie ni de la matière, pas d'échange. Avec ME هو milieu extérieur. هادو هما لي سيستيم تكلمنا عليهم. كاينين عندنا عاوتاني لي فاريابل. هاد لي فاريابل ديتا اللي تكلمنا عليهم، فاريابل ديتا حتى هما بدورهم. هاد لي فاريابل ديتا عندنا فيهم جوج ديال لي تيب. اون ديستينغ دو تيب دو فاريابل ديتا. كاينين لي فاريابل اكستنسيف وكاين لي فاريابل انتنسيف. الفرق ما بيناتهم هما لي فاريابل اكستنسيف dépend de la quantité de matière. يعني extensif يعني dépend de la quantité de matière. هاد les variables intensives indépendantes de la quantité de matière. هادو indépendantes de ملي كندير ان كتعني la quantité de matière باش ما نبقاش نكتبها. لي فاريابل اكستنسيف كيتعلقوا بلا كونتيتي دو ماتيير. لي فاريابل انتنسيف نو ديبون با، ما كيتعلقوش، انديبوندونت. بمعنى الا خديت واحد السيستيم اس 1 باغ اكزومبل، واحد السيستيم اس 1 سيستيم 1 وزدت عليه واحد السيستيم 2، بحال غنجمع هاد لي دو سيستيم. كاين عندي هنا فيه بريسيون، فوليوم، تمبيراتور، كونتيتي دو ماتيير. هذا عاوتاني فيه نفسه بي في تي ان. الا جمعت هاد السيستيم اس 1 زائد اس 2 غادي يعطيني واحد السيستيم S1 plus S2 نسميه واحد غران اس فيه بي لا بريسيون ما غيتغيرش. عاوتاني شنو عندي؟ الفوليوم، زدت هاد الفوليوم مع هاد الفوليوم غتولي 2 في. لا تمبيراتور غتولي تمبيراتور، و ان غتولي 2 زن. يعني اش كتلاحظوا؟ بي ما تعلقش بلا كونتيتي د ماتيير، بي ما تعلقش بلا كونتيتي د ماتيير، بقى هو ولكن الفوليوم تزاد. بحال خديت واحد الكاس اللتر زدت ليه اللتر يعطيني 2 لتر. في تعلق بلا كونتيتي د ماتيير، و ان بدوره حتى هي تعلقات بلا كونتيتي دو ماتيير. يعني اشنو هما لي فاريابل اكستنسيف هنايا؟ ديبون دو لا كونتيتي دو ماتيير. لي فاريابل اكستنسيف اللي هما بالحمر ديبون دو لا كونتيتي دو ماتيير هما الفوليوم ولا كونتيتي دو ماتيير نفسها. ولي فاريابل انتنسيف اللي ما كيتعلقوش بان اللي هما لا تمبيراتور والبريسيون. في هذا ليكزومبل هذا سيستيم تيرموديناميك تكلمنا عليه بصفه عامه، ولكن كاين واحد الحاله خاصه ديال سيستيم اون ايكيليبر. اون ايكيليبر تيرموديناميك. كنكتب شي شويه بالزربه باش ندوزو هاد لي ديفينيسيون راه ساهلين. اشنو هو سيستيم اون ايكيليبر تيرموديناميك؟ في الحاله اللي تيكونوا لي فاريابل انتنسيف و لي فاريابل اكستنسيف نو فاريي با او كور دو طون. سو سون دي كونستانت دون لو طون. بمعنى بلي سيستيم تيرموديناميك تيكون في ليكيليبر si ces variables intensives et extensives ne varient pas au cours du temps. Les variables تيبقاو ثابتين بالنسبه للزمن. يعني ce sont des constantes dans le temps en tout point du système. يعني الا خديت السيستيم تيكونوا لي فاريابل، يعني لي فاريابل تيكونوا لي فاريابل ديتا. لي فاريابل ديتا تيكونوا عندنا نو فاري. لي فاريابل ديتا ne varient pas au cours du temps. يعني كيكونوا كونستانت
يعني ثابتين ما كيتغيروش بدلالة الزمن. هذا هو سيستم تيرموديناميك. وما كنعرفوش لي بي و في و تي، هاد لي 3 فاريابل اللي كنركزوا عليهم بزاف كنعرفوا كنقيسوهم بالنسبه للسيستم، كنعبروهم نحسبوهم. لا ميزور تيكون غير في ليطا ديكيليبر. ملي كتكون عندنا واحد ليطا فيزيك تكون ايطا ديال ايكيليبر، ما كتعرفوش الا في الحاله ديال ليطا، في الحاله اللي كتكون عندي سيستم اون ايكيليبر تيرموديناميك. في هذه الحاله فاش كنقيس بي و في و تي، فين كندير لا ميزور. نمشيو دابا لواحد الحاجه اخرى اللي هي فونكسيون ديتا. فونكسيون ديتا شنو هي فونكسيون ديتا؟ يعني واحد لا غولاسيون كي ليي لي فاريابل ديتا، واحد لا فونكسيون، واحد لا غولاسيون ماتيماتيك كي ليي لي فاريابل ديتا بي و في و تي. هادو هما لي فاريابل ديتا pour un système fermé. pour un système fermé هاد لا فونكسيون كيفاش كتكتب؟ يعني ديك لا فونكسيون ديال ا 3 فاريابل بي في تي كتساوي 0. بار اكزومبل نعطي واحد ليكزومبل ليكواسيون ديتا دان غاز بارفي. واحد الغاز بارفي. اشنو شفتو بالغاز بارفي؟ يعني بي في اتيكالا ان ار تي. الا جبت ان ار تي لهنايا غتولي بي في موان ان ار تي اتيكالا 0. دونك لا فونكسيون ديالنا هي هادي، يعني لا فونكسيون ديال بي و في و تي اللي هي بي في ان ار تي كتساوي 0. هادي اكزومبل غاز بارفي. غنتكلموا على كويفيسيون تيرمو الاستيك. كاين دي كويفيسيون في التيرموديناميك كيتسموا كويفيسيون تيرمو الاستيك. Les coefficients thermoélastiques, le coefficient de dilatation isobar, le coefficient de dilatation isobar كان رمزوا ليه بألفا بي. coefficient de dilatation isobar كنحسبوا ا بي est égal à une constante. كنحسبوا في الحاله فاش تيكون البريسيون كونستونت، كنحسبوا كنعتبر بلي بي كونستونت. يعني شنو كيساوي 1 sur le volume V la dérivée partielle ديال V par rapport à T par rapport température à P constante. هذا هو الديفينيسيون كيفاش كنحسبوا. دابا نشوفوا شي اكزومبل. يعني كندير 1 sur V في la dérivée partielle de V par rapport à T à P est égal à une constante. كاين لو كوفيسيون دو كومبريسيون ايزوكور، كاين بيتا في كنحسبوا عاوتاني حتى هو ملي كيكون في كونستونت. اش كيساوي؟ هو 1 sur P la pression la dérivée partielle de P par rapport à T à V كتساوي واحد لا كونستونت. ها الكوفيسيون الثالث لو كوفيسيون دو كومبريسيون ايزوكور. كاين الكوفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم اللي هو كسي دو تي. كسي هادي كسي دو تي ايت ايغال ا كوا؟ هي موان 1 sur V la dérivée de V par rapport à P à T est égal à une constante. يعني هاد لا ديريفي بارسيال هادي، يعني هادو دي ديريفي بارسيال ساهلين كما كندير لا ديريفي دغوات اللي كنتو كتشوفوا في الباك. اذا الفا بي كنخرج من ليكواسيون ديتا، من ليكواسيون ديتا ليكسبرسيون ديال في وكنديريفي بارابور ا تي ا بي ايت ايغال ان كونستونت. يعني كنعتبر بي كونستونت 1 sur في لا ديريفي دو في بارابور ا تي. الا كتلاحظوا كتكون 1 sur في و في هنايا كتكون في هنايا. الا درت 1 sur بي كتكون بي هنايا في لا ديريفي. كدرت 1 sur في كتكون في هنايا. غير هنايا كاين بلس بلس و موان باش تعرفوا الفرق ما بين هاد لي 3 كويفيسيون. الاول الفا بي كنحسبوا ا بي كونستونت، بيتا كنحسبوا ا في كونستونت، كسي كنحسبوا ا تي كونستونت. هذا هو الفرق ما بيناتهم. هنا الموا هنا كلشي بلس بلس. هادو هما لي كويفيسيون. كاينه واحد لا غولاسيون ماتيماتيك نسيت عليه السميه ديالها بوغ لي غاز. واحد لا فونكسيون كتعلق شنو كتقول لك باللي لا ديريفي ديال بي هكا باش نحفظوها، لا ديريفي ديال في ولا ديريفي ديال تي. مزيان. عندي هنا لا ديريفي ديال تي غنقسم هنا بحال غنقسم. عندي لا ديريفي ديال تي هنايا غنقسم على ديريفي ديال تي. عندي لا ديريفي ديال في هنايا غنقسم على ديريفي ديال في. اش بقى ليا؟ لا ديريفي ديال بي اللي بقات بوحدها. اشنو درت؟ حطيت بي في تي. كنجي كنحط تي هنايا، في نحطها هنايا و بي نحطها هنايا. دونك وندير هنا لا ديريفي. عندي بي و في فاريابل. اشنو اللي بقى؟ بقات تي لي كونستونت. عندي في و تي لي فاريابل غيبقى بي لي كونستونت. عندي تي و بي غيبقى في لي كونستونت ايت ايغال ا موان 1.
هاد لا غولاسيون خصها تكون محفوظه بهذا الترتيب هذا. كنحط بي و في و تي، كنجي ندير هنايا في عندي تي هنايا تي هنايا، غيبقى لي بي و في فاريابل كيبقى تي كونستونت، في و تي فاريابل غيبقى بي كونستونت، تي و بي فاريابل غيبقى في كونستونت، تي كالا موان زان. لا غولاسيون هادي نزلت عليها السميه ديالها. كاين عاوتاني عندنا دياغرام دو كلابيرون اللي هو بزاف كنستعملوه، اللي هو كنطراسي لا فارياسيون ديال البريسيون اون فونكسيون دو في، اللي هي لا فونكسيون بي اون فونكسيون دو في. كما كنتو كديروا في الباك، هنا اف وهنا كديروا اكس، يعني هذا هو الفونكسيون اف وهذه هي اكس.